ما نجحناش في ال relation تاعنا خاطر من جرته برشا كذب. تجي تفركس على تليفونه وتلقاه يحكي مع برشا بنات، وكيفاش تحبني وتحكي مع برشا بنات. اذا كنت شيخه عليها على الاخر ما عادش باش نرجع لها. برشا كذب، برشا تنفيق. خاطر كيما هي تكذب حتى نكذب. عزيز 10 اصحاب. كهو هكا ندور هكا نسال. انت اسكت. قالوا لي l'ex. اي تنجم تقول l'ex. نجم نقول وانا لا. نجم تقول لا. ما فماش يعني ما كنتش حاسبته معناتها فحيط. اي تقضي ولا تقضي، وتنجم تقول لا وتنجم تقول لا. كان معاك عزيز ولا لا؟ حبيته؟ هاي حبته وماتت عليه. نعاود في الكلام اللي ورايا. حبته؟ اي اي. اما احنا وجوهنا ما نحبوش. relation مشيت على روحها هي بطبيعتها. وينو؟ ما نعرفش. وين طار؟ طار لبعيد. يظهر لي ماكش مزهره في العلاقات العاطفية. صحيح. صحيح. عزيز برك ولا حد اخر زاد ما عندكش زهر معاه؟ برشا برشا عباد. برشا. قدي؟ مرتين ثلاثة تقول انت. ثلاثة ما عندكش زهر معاه. العيب من شكون يا بنتي؟ تبداش انت صعيبة. لا لا بالعكس، حنينا على الاخر ونقفوا مع العبد، وبالرسمي فما عباد وقفت معاهم على الاخر ولقاوني وانا استحقيتهم. ما لقيتهمش. عزيزه لقيته كي استحقيته؟ لا. محليها الجملة، عزيزه لقيته كي استحقيته، اش قالك؟ لا. ما لقيتوش. لا. بعد قداش 10 ما لقيتوش؟ presque باش نغلقوا العام. مش شوي. نعم. مازلت تحبوا؟ لا. مازلت تحبوا؟ لا. تحب؟ والله لا. تحب؟ والله لا. عليه ما تحبوش؟ لا ما نحبوش. نحبها هو يموت عليها. قلت لك ما تحبوش، قلت لي ليه ومن بعد ما نحب. هي ليه ما نحبوش؟ وهو يعني نحبك اي وليه ما نحبكش؟ وهو والله نعرفش، لا حاليا هو قال لي مازلت نحبك ولا ما عند ربي. هو كان ما قالك مازلت نحبك و déjà قعدنا contact تو. وانت قلت له ليه شنو هو اللي يبرد الحب اللي في داخلك؟ كذب. كذب هذاك هو سبب. كذب كهو؟ كذب ما نجحناش في ال relation تاعنا خاطر من جرته برشا كذب. برشا. شنو الكذبات اللي تتذكرها؟ بين نقول لك ما نحكيش مع البنات، كي يجي نهار وتشوف تليفون وتلقى يحكي مع 1000 طفله، ونهار اللي يحب ترجع زاد تجي تفركس على تليفونه وتلقاه يحكي مع برشا بنات، وكيفاش تحبني وتحكي مع برشا بنات. يقول لي انا عندي الحق بعدنا على بعضنا لازمني نحكي مع بنات اكاو، يعني ما تعرفتش وما دخلتش معاه في relation، يعني يلزمني. يعني هو يغزل فيك. لا هو اعلم، انا بالنسبة لي انا ما يحسس فيك بالغيره، voilà باش انت ترجع. ما نرجعش. وانت زدت كرهته. صحيح. خاطر كي نبدا شاهي، عرفت كل عبد يبدا شاهي على حاجة على الاخر ويبدا ميت عليها، وبعد يجي نهار ويبرد عليها فيسا فيسا. تحب ترجع لها ولا؟ كيك ربي هو اللي يعلم. انت ربي اللي يعلم، نجم انا نقول ايه بعدك ما نرجعوش، ربي هو اللي يعلم. قول لي انت تحب ولا؟ اي نحب. قولها نحب. نحبك في التلفزيون. ايش نقول كي جاني من عزيز محلاه اعترف لك قدام الناس الكل اللي هو يحبك ويحب يرجع لك. اي اش المطلوب مني؟ قول لي جاوبوا. مطلوب مني يعني قلت لك ما نرجعوش. علاش ما تجربش؟ c'est bon حاجة كنت شيخه عليها على الاخر ما عادش باش نرجع لها. برشا كذب، برشا تنفيق. قولها له déjà في باله. قلت علاش يا عزيز تكذب وتنافق؟ هي خاطر كيما هي تكذب حتى نكذب. كيفاش كذبت عليك؟ برشا حاجات. بعد علي وتتفرج. سيدي كيفاه ريتها شفتيها. حتى انت يظهر لي كذبت عليه. ليه ما كذبتش عليه؟ ليه نكرك؟ نحبك عادي مش حب حب. حب لا. اصحابك يعرفوك تحبوا. والله ليه؟ اختك قالت لك هاك تحب. ليه ليه؟ احنا اللي نعرفوا عادي. انا نعرف روحي، علاش باش انا حاجة نحبها ونتمناها تكون ليا بالكدا وما نخلي حد يعني يدور بيها، علاش باش نكذب نقول لا ما نحبهاش؟ بالعكس نحبها تكون لي كان ليا هكا ولا ايه؟ عزيز انت علاش كنت لبرشا بنات مش ليها هي كها؟ شكون كان برشا بنات؟ انت كنت ليها هي برك هيك هي تعرف. فيسبوك قالت لي معبي بنات، تليفونك معبي بنات. نحب نذكرك. اشترت من توصل بلوكيتهم وقعدوا لي زوز على فيسبوك شبيك. بعد ما بلوكيتهم قلت له ما عادش حاجتي بيك؟ لا لا ما عنديش، كان من الاول كان عندي ال passe نتاعو وبعد خذيه وانا خذيت من ال passe نتاعي هكا. توا عزيز ça y est. ça y est. عزيز قالت لك اخر قرار لي هي نجدد قالت لك. شنو عليه رونالدو وانت مش شو عملنا؟ ما عملنا شيء، انا قاعدين شنو عاد شنو شكون خالد تجدد خالد تجدد روح. وانت شنو شبين تقعد واقفة على الاطلال ولا بتجدد؟ ليه كان عيني جدد تو وهي تعرف قالت لك جدد. هي تالي مازلت سنة، ما ال saison تاعي تو في سنة saison جديد.